نظريه دارون اخر حاجه في نظريه دارون. كنا بدأنا كلامنا ان احنا قلنا واخدين ادله علميه بنثبت فيها وجود الله سبحانه وتعالى، كنا خدنا اول قضيه معانا اللي هي نظريه دارون، واتفقنا ان احنا في نظريه دارون هنتكلم على 3 فرضيات اساسيه هناخدهم نقد علمي. اتكلمنا على اول فرضيتين، اتكلمنا ان استحاله الصدفه في تكوين الكون، واتكلمنا على سلم التطور. النهارده ان شاء الله هنتكلم على اخر فرضيه نختم بيها نظريه دارون، هي فكره فرضيه ان الانسان من نسل القرود. معانا 4 محاور او خلينا نقول 4 علوم هنرد بيهم على فكره ان الانسان من نسل القرود. عندنا علم اسمه علم التقسيم، علم الاجنه، علم البيولوجيا الاجتماعيه، علم الحفريات. تعالوا نبدا اول حاجه بعلم التقسيم. اولا علم التقسيم ده هو علم مش جديد، العلم ده موجود من قبل دارون ب 100 سنه. العلم ده بيقول ايه يا جماعه؟ العلم ده بيقول ان انا لما يكون عندي كائنات، الكائنات دي ليها صفات، لازم عشان اقول الكائنات دي من نوع واحد لازم يكون ليها صفات مشتركه ويكون ليها توافق في التكاثر التناسلي. يعني عشان انا احطهم في تحت كاتيجوري في علم التقسيم من دول نوع واحد لازم يكونوا بيتكاثروا جنسيا زي بعض. يعني لو خدنا الموضوع بالعكس، لو انا عندي كائنات ما بتتكاثرش ومفيش توافق في التكاثر الجنسي بتاعها يبقى هي مش نوع واحد، يبقى انا اكوردنج لعلم التقسيم ده ما ينفعش اقول ان دول من نوع واحد. طبعا اذا كانوا مش من نوع واحد، طبعا هو سبب طبعا انه عدم توافق التكاثر التناسلي بين الانسان والقرود. اذا كانوا اصلا هم مش نوع واحد، مش محطوطين تحت كاتيجوري علم واحد، ما ينفعش ان انا اقول ان الانسان ده كان اجداده قرود. طب ده اول علم. تعالوا نشوف علم الاجنه، واحنا قصتنا في علم الاجنه دي طويله شويه. علم الاجنه ده يا جماعه هم جم التطوريين قالوا ايه؟ قالوا ان جنين الانسان ده فيه فتحات خياشيميه. ده فين ده؟ ده في مراحل بتاعه الامبريو. وان المراحل دي بتمثل لي تطور الانسان في مرحله ان هو كان اسماك، تطور اسماك. طبعا بعد كده جه عالم اللي هو راندلشورت ده واثبت ان الكلام ده مش صحيح. بس تعالوا نشوف هي القصه اصلا. هي قصه يا جماعه فكره نظريه التلخيص. هم جم طلعوا قالوا ايه؟ مش احنا قاعدين بنقول من زمان ان احنا اتطورنا وقعدنا نتطور مش عارفه من اسماك ومن زواحف والكلام ده. هم عملوا نظريه سموها نظريه التلخيص. بتقول ايه النظريه دي؟ ان المراحل اللي احنا اتطورنا فيها ان كنا سمك وبعدين بقينا زواحف وبعدين بقينا مش عارفه هيومن، ده كله موجود في الستيجز بتاعت الامبريو. يعني المراحل بتاعت الجنين يعني بتمثلي في التطور بتاعها، بتمثلي الفكره دي. فكان في واحد اسمه ارنست هيغل. ارنست ده شوفوا الكلام ده من كام؟ من سنه 1947. الرسمه دي عند اصحاب نظريه دارون والتطوريين الرسمه دي رسمه مقدسه. الرسمه دي يا جماعه بتعمل ايه؟ الرسمه دي احنا لو مسكناها كده من فوق لتحت دول كده كانهم 3 ستيج. ده المفروض ان ده اللي هو السمك الاسماك يعني، والمفروض هنا في الاخر ده الهيومن. في النص دي كلها حاجات فقريات. هم قالوا لك ايه؟ لو باعتبار ان دي اول ستيج، ثم طبعا هي تطلع حتى بعد كده مش تطلع على الستيج الاولى. بس قال لك ان احنا هنا كسمك اهو وادي ده هيومن نشبه ببعض. تمام؟ الرسمه دي يا جماعه متزوره. واللي زورها اللي هو ارنست هيغل، الكلام ده من 1847. سنه 97 خلينا فاكرين بس الرقم والاسم، 97 طلع واحد اسمه ريتشاردسون طلع الرسمه دي. الرسمه دي الجزء اللي من فوق ده الرسم بتاع ارنست هيغل اللي هي الرسمه دي، وقال طلع ان هي غلط ودي الرسمه الصح، او ده المفروض ان هو الصح. طب يا جماعه امال هو ايه فكره الخياشيم بقى؟ طبعا هو الخياشيم انواع الخياشيم وطلعت بعد كده اللي هي الستيجز اللي بيطلعوا علينا الميدل اير كانال والساينس والباراسايرويد، وفكره الدي اللي طلع ده الباك بون. طب من هو ايه اللي حصل؟ المفروض ان احنا بنحكي اهو ان الرسمه دي اتعدلت وقالوا الرسمه. طب مين هو نفسه ارنست هيغل ده جه واعترف ان هو زور الرسمه دي. في واحد هنا اسمه جورج سيمبسون، ده واحد من المؤسسين الدارونيه الحديثه، قال لقد شوه هيغل المبدا النشوئي الذي تناوله، فقد ثبت اليوم علميا بما لا يدع مجال للشك ان الاجنه لا تمر بمراحل ارتقاء الاجناد. هيغل نفسه خلينا برضو فاكرين يا جماعه الرقم ده 1908، احنا بنتكلم في اكتر من 100 سنه. هو نفسه كتب مقاله واعترف فيها ان هو زور الرسومات دي وقال انني اعترف رسميا ان عدد قليل من صور الاجنه نحو 6% او 8 موضوع او مزور. بس طبعا قال كلام جامد كده في الاخر، يعني هو بيقول ان انا ايه مش انا اول واحد اعمل كده وكل الناس بتزور. لا شايف ان ده كمان. طب انا ليه جايبه القصه دي يا جماعه؟ احنا بنتكلم ان الكلام ده من 100 سنه، المفروض الاوساط كلها عرفت ان الكلام ده مصور. تمام؟ المشكله ان احنا ما زلنا الى يومنا هذا احنا بنتكلم فيه. الرسومات دي موجوده في كل كتب البيولوجي، والرسومات دي بتدرس رغم ان احنا من 100 سنه طلعنا وقلنا ان الكلام ده والناس كلها عارفه ان الكلام ده مزور. الكلام ده موجود، الكلام ده بيدرس. الكتاب اللي انتوا شايفينه ده كتاب بيولوجي. الصفحه دي مش عارفه هي مش واضحه، بس هي المفروض النسخه بتاعته 2002.
احنا بنتكلم في حاجه ريسنت جدا. الرسمه دي موجوده في الكتاب من جوه، هي نفس الشروط، بس الكارثه يمكن هي للاسف مش هتبقى باينه هنا، بس هو في الاخر يعني كاتبين انه ادابتد من مين؟ من ريتشاردسون، اللي هو اللي احنا لسه جايبين ان هو ايه الرسومات دي غلط. يعني الفكره مش بس التزوير، احنا بنصور غالبا كمان بنستخدم الكلام، نحط كلام نقول في ناس قالته والناس دي طلعت قالت ان الكلام ده غلط وننسب الكلام ليهم. يعني هي قصه طويله، مش هدفنا ان احنا نتعرض قوي لفكره التزوير، بس انا عرضت القضيه دي لان موضوع الاجنه ده موضوع مهم، والرسومات دي ما زالت الى يومنا هذا موجوده وتدرس. يبقى احنا كده لحد دلوقتي اتكلمنا على علمي، اتكلمنا على علم التقسيم، وقلنا علم التقسيم ده بيقول لي ان انا عشان اجي عند مجموعه اقول ان دول من نوع واحد لازم يكون في توافق في التكاثر التناسلي بتاعهم، وده مش موجود بين الانسان وبين القرود. اتكلمنا على تاني علم الاجنه، واكتشفنا موضوع عن الخياشيم والكلام ده، الكلام ده كله طلع مش علم. علم البيولوجيا الاجتماعيه ده علم جديد، يعني ما بين ان احنا بناخد علوم قديمه وبناخد علوم جديده. العلم ده علم جديد. العلم ده هو فكرته بيتناول حاجات زي فكره المميزات البيولوجيه والذهنيه والنفسيه والروحيه للانسان. هو دي طبيعته، حتى من اسمه هو اسم بيولوجيا اجتماعيه، هو العلم ده بيدرس كده. فالعلم ده بيقول ان الكلام ده مش موجود عند اي حد الا عند الانسان، وان احنا لو بنتكلم على في سن التطور المميزات اللي هي البيولوجيه والذهنيه والنفسيه دي مش موجوده عند حد غير عند الانسان. يعني دي كانها حاجه، فبالتالي انه مفيش حاجه تربط لي او تقول لي ان كان في صله بين الانسان وبين القرود او بين الحيوانات بصفه عامه. كان في واحد عالم كان تبنى العلم ده اسمه ادوارد ويلسون، كان كتب كتاب بيقول فيه في الاخر ان ما نلحظه من تشابه بين الانسان والحيوان في وحدات التركيب الخلوي والغذائي رغم التميز القاطع للانسان هو الدليل الناصع على وحده الخلق. واحنا يا جماعه احنا في فيديوهات، بس احنا مش كل حاجه نلحق نعرضها النهارده عشان الوقت. في فيديوهات ان شاء الله هنزلها على الجروب. في فيديو كده هتشوفوه بيقول لكم، ودي الحاجه الملحدين بيتكلموا فيها، انه الدي ان ايه بتاع الانسان والدي ان ايه بتاع القرود في تشابه بنسبه تقريبا 95 ل 98%. هم قالوا بس احنا عشان كده عشان احنا جايين من بعض. لا، عايز اقول لكم ان تقريبا في حاجه كنت قريتها ان كل الكائنات اللي خلقها ربنا فيها نسب متشابهه في الدي ان ايه بتاعها. فدي مش فكره ان احنا، يعني هو حتى الفيديو ده هتشوفوه اخره بيقول طب احنا على فكره يا جماعه 50% من الدي ان ايه بتاعنا زي الدي ان ايه بتاع الموز. هل ده معناه ان احنا وصلنا كان جاي من الموز؟ لكن هي يا جماعه كل المخلوقات اللي ربنا خلقها فيها نسب تشابه من الدي ان ايه. فهي دي مش فكره ان احنا اتطورنا منها، بس هي دي دليل على وحده الخلق، ان هو الخلق سبحانه وتعالى هو واحد. تمام. فده من الفيديوهات اللي احنا ان شاء الله هنشوفها يعني على ده كان علم البيولوجيا الاجتماعيه. تعالوا لعلم الحفريات، وده علم مهم جدا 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 في نظريه دارون. ليه؟ لان هم بيقولوا ان احنا في الحفريات دي كل ما هنوصل لحاجه، هم بيجوا يا جماعه كده كل فتره كل زمن بيطلعوا حفريه معينه بيقولوا عليها ايه؟ دارون كان قال ان بين القرود وبين الانسان حاجه اسمها حلقه مفقوده. هم مش عارفين ايه الحلقه المفقوده دي. هم بيجوا في كل فتره كده يكتشفوا هيكل معين، حفريه معينه، يقعدوا يطلعوا فيها يقولوا بس هي دي الحلقه المفقوده. اصل دي فيها حاجات من الانسان، فيها حاجات من القرد. من الفيديوهات برضه ان شاء الله هننزلها وهتشوفوها، هتشوفوا ان على مدار التاريخ كام عدد الهياكل اللي طلعت واتقال عليها ان دي حلقه مفقوده، واثبت بعد كده ان كلها مزوره. يعني كنا بنجيب هيكل غالبا سكار مثلا من الهيومن ونحط فيها حاجه من القرد يعني، ونقول ان هي دي الحلقه المفقوده. خلينا نشوف كان في من اخر الحاجات الابحاث يعني اللي اتعملت او الحفريات. كان في فريق، كان في واحد رئيس بتاعه اسمه توم وايت، كان عملوا دراسه على 302 من هياكل وعظام الحفريات، وكانوا معتقدين ان هي دي الحاجه اللي اسمها بقايا انسان ما قبل التاريخ، اللي هو ده هيبقى صله النسب بين الانسان والقرود. في الاخر اخر حاجه طلعوها ريبورت في الدراسه دي بتقول ان ما سمي بانسان ما قبل التاريخ يختلف تماما عن الانسان الحالي. اختتموا التقرير بتاعهم بيقولوا ان هناك فرقا شاسعا يعكس فراغا واضحا زمنيا وتشريحيا من ناحيه التطور بين ما سمي بانسان ما قبل التاريخ والانسان الحقيقي، وانه من المقطوع بان هناك تغييرا دراميا ضخما قد حدث نتج منه ظهور الانسان على الارض، بحيث يصعب تطور ارتباط الانسان الحقيقي بما يفترض انه نشا من نسله. تعالوا يا جماعه نشوف حاجه في فيديو هنشوفه. عايزه بس اوريكم حاجه في الاول عشان تشوفوا الفيديو. الرسمه دي يا جماعه فيها حاجه مهمه. شايفين انتوا منظرها من تحت؟ هي شويه تدي على زي رقم 7. الرسمه دي الرسمه بتاع دارون اللي هو بيقول عليها شجره التطور. ايه اساس الرسمه دي؟ ان هي من تحت مبتديه بحاجه، وبعدين الموضوع عمال يتفرع. ده الحاجه اللي من تحت اللي هو دايما كان دارون بيسميها الكومن انسيستر او السلف المشترك، اللي هو منه الدنيا بدات تتطور وتطلع، فبدانا بعد كده ايه؟ الدنيا تزيد. طيب احنا الفيديو اللي احنا هنشوفه دلوقتي ده في واحد عالم صيني.
العالم ده اكتشف زي ما احنا هنشوف دلوقتي، توصل في الاخر ان الرسمه دي تبقى مقلوبه. طب ايه فايده ان الرسمه دي تبقى مقلوبه؟ الرسمه دي يا جماعه عشان تبقى مقلوبه يعني معناها ان احنا جينا في وقت معين في عصر ما ظهرت لي انواع متعدده مره واحده. طب الكلام ده يفيدنا في ايه؟ لا، الكلام ده يخلي نظريه داروين تنهار. وده كان بنص كلام داروين كان بيقول ان انتوا لو جيتوا في زمن ولقيتوا ان في انواع طلعت في وقت واحد، فدي ملهاش حل كده، مفيش تطور. احنا عشان نطور لازم نكون حاجه وقعدنا نطورها، والانتقاء الطبيعي اللي احنا كنا اتكلمنا عنه المره اللي فاتت اصلا بخطوه بطيئه. فلو احنا جينا ان احنا لقينا ان احنا في عصر طلعت فيه كائنات متعدده في وقت واحد، ملهاش تفسير غير ان يكون في خلق طبيعي. تمام؟ تعالوا نشوف الفيديو ده. In the 20th century, the theory of evolution was refuted not only by molecular biology, but also by paleontology, that is, fossil science. A second proof usually offered is the fossil record. According to most biology textbooks, fossils show the gradual development of life from simple to complex over hundreds of millions of years. But a growing number of scientists say that this textbook story is incomplete and even misleading, because it ignores an extraordinary event in the history of life known as the Cambrian explosion. The oldest stratum of the Earth in which fossils of living creatures have been found is that of the Cambrian, which has an estimated age of 500 to 530 million years. In strata older than the Cambrian, no fossils of any creatures except a few unicellular organisms are to be seen. In the Cambrian period, however, many diverse species appear quite abruptly. More than 30 invertebrate species such as jellyfish, starfish, trilobites, and snails emerge all of a sudden. In Darwin's theory, if you think of the branching tree, Darwin's branching tree, the common ancestor down here and the different modern forms of animals up here, you would have one form to begin with, and then it would gradually diverge into slightly different forms and more different until you get the major differences that we see now. The problem with the Cambrian explosion is that all these major differences appear together at the same time, with no fossil evidence that they descended from this common ancestor. The article reported on cutting-edge research by Chinese scientist J.Y. Chen, an internationally respected paleontologist at the Nanjing Institute of Paleontology and Geology. Chen's discoveries in the fossil beds in Xinjiang, China, have rocked the scientific establishment. Located in the province of Yunnan in southern China, Xinjiang has some of the world's best preserved fossils from the Cambrian era. Darwinism has maybe only telling a part story for evolution. According to Chen, the fossils he's discovered turn Darwin's tree of life upside down. Darwin's tree, reverse condition, very unexpectedly, our research is convincing major phyla starting down below at beginning of Cambrian. Base is wide, gradually narrow, so this is almost turned on different way. This situation refutes the theory of evolution for sure, because Darwin wrote in The Origin of Species, if numerous species belonging to the same genera or families have really started into life all at once, the fact would be fatal to the theory of descent with slow modification through natural selection. This fatal stroke that frightened Darwin comes from the Cambrian period, right at the outset of the fossil record. No fossil remains supporting evolution have ever been unearthed in excavations conducted in every corner of the world. Professor Roberto Fondi is a specialist in paleontology. He teaches at the Department of Earth Sciences in the University of Siena in Italy. You may be surprised to know that the fundamental assumptions upon which evolutionary thinking is based are not at all confirmed by paleontology. All the biological groups, from bacteria and blue-green algae to man, appear abruptly in the fossil record without any links connecting them with each other.
Why is it then that so many people believe the fossils prove evolution? Bene, la teoria dell'evoluzione viene insegnata. Evolution is presented to grown-ups and taught to the very young as a fact that has been verified and demonstrated for so long that it is a waste of time and even ridiculous to question it. So, what is the truth of the matter? Well, there is a history book of the past, and that is the rocks and the fossilized remains in them. So it is up to the paleontologist to read that book and give the answer. And what do you read in that book, Professor? In questo libro io leggo semplicemente che the fact is that after nearly 2 centuries of intense research, the paleontological evidence for evolutionary theory is not only rare, but highly questionable. The point is that if evolution had really happened, the evidence would be in great abundance and incontestable. The museums would be overflowing with fossils, clearly documenting the transitions between the various biological groups. Yet there are none. Moreover, there is no indication that the situation will change in the future. Those very few fossils which are claimed to show some kind of evolutionary link, such as the amphibians Ichthyostica and Simoria, the reptile Proplogognathus, the bird Archaeopteryx, and the Australopithecine ape called Homo habilis, are very far from conclusive. نشوف اول عالم معانا، عالم امريكي كان عمل كتاب اسمه العلم يعود الى الله، بيقول فيه ان نظريه دارون قد استنفذت اغراضها في زمن اعلانها، ولما كانت شتى العلوم قد استحدثت فيها الكثير من الاضافات العلميه التي تميزت معالمها ولم تقف عندما كان معروفا في اوائل القرن التاسع عشر، وقياسا على ذلك فانه لابد من مراجعه مدى سريان نظريه التطور لانها اصبحت لا تتلائم مع مستحدثات العلم في القرن العشرين فضلا عن مطلع القرن ال21. عالم تاني اسمه مورفيدز بيقول انه امر مخزن للانسان ان يسرح بذهنه يتصور انه من سلاله قرد عريان غير عادي، وانه من المؤلم ان يظل الانسان الذي اقام الحضاره واضاف الكثير من المبتكرات والتكنولوجيا تحت وطأة انه من سلال قرد ابلة. ويضيف بيقول في الاخر ان الانسان المادي الذي لم يسعده عالمه المادي في حاجه الان الى ان يعود ويقرن عالم الروح بالماده ليصبح انسان غير حيوي. تعالوا نشوف ايه فكره علماء يطالبوا بحقهم في نقد النظريه. عشان نفهم الكلمه دي شوفوا الكلمه دي عالم بيقولها، عالم صيني بيقول ايه؟ في الصين يحق لنا نقد الدارونيه لكن لا يحق لنا نقد الحكومه. في امريكا تستطيع نقد الحكومه، اما النظريه الدارونيه فهي يعني احنا يا جماعه في بلاد زي امريكا انت مش من حقك اصلا ان انت على صعيد الاوساط العلميه طبعا صعيد علمي ان انت تنقد نظريه دارون. وده خلى في كتير من الباحثين اللي هم شباب يعني كانوا بيتعرضوا كتير جدا للمضايقات. واحد منهم بيقول اعتقد ان الوقت حان للمدافعين عن الدارونيه ان يفتحوا حوارا جديا وان يتقبلوا النقد العلمي للنظريه، فالعلم لا يمكن ان يتقدم ما دام هناك ما يضعون بوابات مراقبه امام الافكار الجديده لمنع وصولها للناس. في استفتاء كانت عملته مؤسسه امريكيه طلب من مؤسسه ديسكفري، الاستفتاء تطلع ان اكثر من 80% من الامريكيين بيدعموا فكره النقد الممكن للنظريه الدارونيه على المستوى العلمي. 10 بس قالوا لا ما ننقدهاش. وده الناس دي بتتكلم، الناس دي مالهاش دعوه بدين يا جماعه، الناس دي بتتكلم بس ان احنا بالعقل احنا محتاجين ان احنا ننقد الموضوع نقد علمي وان يكون في نظريات بديله. ده خلى يا جماعه في مجموعه من العلماء على راسهم واحد اسمه هنري شيبر، ده ترشح اكثر من 4 مرات ياخد جائزه نوبل، عمل وثيقه. الوثيقه دي كانوا بيحتاجوا فيها على فكره ان تكون الدارونيه هي النظريه الوحيده اللي بتدرس وتشرح للناس يعني وللطلبه. الوثيقه دي اول ما اتعملت كان وقعوا عليها 100 عالم. اللينك ده اللي عايز يخش عليه هيلاقي اسامي ال 100 عالم. في سنه 2001 كانوا 100، في سنه 2007 كانوا 700، اخر حاجه قريتها من سنه 2012 العدد وصل ل 2012. وكان في عدد كبير من عشان برضه هم الملحدين ردوا على الموضوع ده قالوا انتوا واخدين بس علماء معينين، لا ده كان في علماء في مختلف المجالات واعتبر الحدث تمرد علمي. في احنا اخر حاجه بس معانا احنا كده خلاص يعني خلصنا العرض اللي احنا كنا عايزين نعرضه نظريه دارون، بس في حاجه كده عايزين فيديو عايزين نعرضه في الاخر. In a hard place.
Their own discoveries were pointing them towards an intelligent designer. Physicists' dislike of mixing religion into physics. I think they were somewhat afraid that if it was admitted that the reason the world is the way it is has to do with our own existence, that could be hijacked by the creationists, by the intelligent designers. There are physicists who will tell you that if you take about half a dozen physical constants, these are constants that physicists have no explanation for, they just accept that these numbers have the values that they do, and they then do theoretical calculations using their models to say if any one of these half dozen constants was ever so slightly varied, then the universe as we know it would not be possible. For example, if the gravitational constant was a little bit different, there would be no stars, there would be no galaxies, the entire universe would just be a uniform splurge of hydrogen, for example. You wouldn't have stars, you wouldn't have chemistry, you wouldn't have the formation of the heavier elements, you couldn't have life. And they do the same trick for half a dozen other physical constants. A good example is Martin Rees, the present Astronomer Royal, in his book Just Six Numbers. If the universe, if the constants of the universe are indeed fine-tuned, how do we explain it? How do we explain the appearance that the universe is tuned to bring us into existence? Well, theists say God did it. God twiddled the knobs and tuned the physical constants to have exactly the right values. That, of course, is no explanation at all because it leaves unexplained the tuner. It's just pushing the problem back one step. So we can instantly discount explanation number one. Explanation number two is adopted by physicists, I think Steven Weinberg, who was quoted earlier in this conference. Steven Weinberg, Nobel Prize-winning physicist from Texas, I think his view is that we don't yet understand enough physics, and when we do, when we have the longed-for theory of everything, the TOE, we will then realize that these knobs are not for tuning. There is no freedom. There are no degrees of freedom. There's only one way for a universe to be. Having accepted the word of physicists that there is an element of fine-tuning, and I've tried to lay out three possible explanations. One would be God, which, as I've said, isn't an explanation at all. One would be the multiverse, and then anthropically, with hindsight, saying we have to be sitting in one of the universes that could give us. But the third one, which I've attributed to you, possibly wrongly, would be what I call the macho physicists, who say, well, it's just that we don't understand why these things that are the way they are. One day we will, when we have a theory of everything, it will be understood. But it sounds from our conversation as though that I misrepresented you there. I don't think one should underestimate the fix we're in, that in the end we will not be able to explain the world, that we will have some set of laws of nature. We will not be able to derive them on the grounds simply of mathematical consistency, because we can already think of mathematically consistent laws that don't describe the world as we know it. And we will always be left with a question, why are the laws of nature what they are rather than some other laws? And I don't see any way out of that.
the fact that the constants of nature are suitable for life, which is clearly true, we observe. The final idea, which I think probably most physicists at least have some time for, is the multiverse theory. No one has constructed a theory in which that's true. I mean, it's not only a speculation, the theory would be speculative, but we don't even have a theory in which that speculation is mathematically realized. Right. Yeah. So, but it's a possibility. And the fact that the cancellation is so precise means that the number of universes in the multiverse you need to postulate in order to anthropically be comfortable with it is very, very large. And it must be at least 10 to the 56, or in fact, exactly, if you think you have some idea about fluctuations at even shorter distances, I think you would say at least 10 to the 120. In fact, that's a little disturbing. للفرضيه احنا ما اتكلمناش على علم ايه، ما خدناش علم واحد عشان العلم ده عاجبنا او العلم ده فيه كلام اللي يناسب ان احنا نقول فيه ان فيه دليل على وجود الله سبحانه وتعالى. احنا هنا خدنا حوالي اكثر من 10 علوم تقريبا اتكلمنا عليهم لما جينا اتكلمنا على الفرضيات بتاعتنا. فدي بس كانت اول قضيه المفروض ان الملحدين بيحاولوا يستخدموها، يقولوا ان العلم فيها يثبت او